كنت نزلت مقارنة بين الريلمي 6 و6 برو، وضحت فيها كل الفروق ما بين التليفونين وفرق السعر ما بين التليفونين. والنهارده ميعادنا ان احنا نعمل اختبار الاداء والكاميرات بالنسبة للريلمي 6 و6 برو. وقبل ما نبدأ اتأكد انك مشترك في القناة ولايك لو عجبك الفيديو، ولو عندك سؤال حطولي في كومنت. واضح جدا تفوق الريلمي 6 برو بالمعالج سناب دراجون 720 جي عن المعالج اللي في الريلمي 6 واللي هو هيليو جي 90 تي. الفرق برضو مش في الاداء بس، الفرق في الاداء قليل، بس الفرق برضو تاني في استهلاك الطاقة. سناب دراجون 720 جي موفر قوي في استهلاك الطاقة. وتاني حاجة في الحرارة. موضوع الحرارة ده انا جربته في تليفون تاني مفيش منه اي مشكلة، بس هو درجة الحرارة زيادة شوية ومحسوسة. خليني بقى نروح للكاميرات.
رغم ان الكاميرا المستخدمه في الريلمي 6 هي المستخدمه في الريلمي 6 برو، الا ان في فروق صغيره ما بين الصور، والفروق دي ترجع لمعالجه الصور. المعالج اكيد ليه دور مهم جدا في معالجه الصور، بس انا من رايي ان انا مش شايف اي فروق في الصور، او في فروق بس فروق لا تذكر يعني. ودي كانت كل حاجه في فيديو النهارده. متنساش بقى تشترك في القناه ولايك لو عجبك الفيديو. لو عندك سؤال حطولي في كومنت. كان معكم محمد علي من قناه توستات، واشوفكم في فيديو جديد. سلام عليكم.